Alors نكملوا هنا لو كاد اللي كنا بقينا فيه ديك المرة اللي هو لو كاد ديال V0 est perpendiculaire à le champ électrique. Donc les deux plaques ديالها هما le champ électrique a le sens ديالو à la vitesse V0 perpendiculaire مع le champ. Donc je vais appliquer une autre fois la deuxième loi de Newton. هاد المرة غادي نابليكيها نيشان. Donc عندي F égale à MA, F هي QE, donc QE égale à MA. Je vais faire la projection sur OI et OJ. Donc QE sur OX, QEX égale à MAX, sur Y, QEY égale à MAY. Donc E qui veut dire par rapport à X, perpendiculaire, donc EX égale à 0, ce qui fait répondre à X, nul. مع Y, donc E في نفس le sens, donc EY égale à E, ce qui fait AY égale à Q, E sur M. Avec AX et dVx sur dt, AY et dVy sur dt, donc pour trouver Vx et Vy, on doit faire la primitive. Donc Vx, la primitive de 0 c'est V0x, la primitive de la jihada c'est QE sur M fois T plus V0y. Donc نرجع نحدد V0x ou V0y. Donc V0 le même sens بالنسبة ل X, donc V0x راهي V0 perpendiculaire مع Y, alors V0y راها nul. Ce qui fait répondre Vx égale à V0, Vy égale à QE sur M fois T. Donc نمشي نلقى دونك هادو هما ليكواسيون اوريغ ديال لا فيتيس او لي كوردوني ديال الفيكتور فيتيس نسميهم اللي بغينا. دونك دابا ننتقلوا باش نلقى لا بوزيسيون يعني اكس و y. دونك عندي Vx هي dx sur dt, Vy c'est dy sur dt. donc pour trouver x ou y غنديرو عاوتاني une primitive. donc غتجيني x égale la primitive ديال v0 هي v0t plus x0, la primitive ديال t هي t au carré sur 2, donc غتبقى لنا q fois e sur 2m t carré plus y0. La particule انطلقت من l'origine, donc x0 y0 sont nuls. Donc يبقى لي x égale à v0t, y égale à QE sur 2m fois t carré. وهادو هما les équations ديال la position. donc هادشي راه تقريبا كيبدا غير يتعاود الا ضبطتي غير لابليكاسيون ديال لوا دو نيوتن لي بروجيكسيون ديالك راه ما غتلقاش حتى مشكل. الخدمه ديال لي زيكواسيون او كتبقى هي لا ميم. دونك راه ان شاء الله تمشي مزيان. دونك نشوفوا دابا ليكواسيون ديال لا تراجيكتوار. انا عندي هاد لو موفمون كيتم في ان بلان y x, يعني بحال قلتي كنمثل اون فونكسيون يعني y اون فونكسيون دو x, يعني خاصني نلقى y كومون فاري اون فونكسيون دو x. اور انا كنشوف عندي x ها هي و y ها هي, هادي فيها لو طون هادي فيها لو طون. دونك شنو كنفكر ندير, خاصني ندير اليميناسيون ديال لو طون. دونك باش نلقى y اون فونكسيون دو x خاصني ندير اليميناسيون ديال لو طون. دونك لو طون مثلا انا اصلا باغي نلقى y اون فونكسيون دو x, الوغ غنجبد لو طون من x. دونك عندي x égale à v0t, donc t égale à x sur v0, ونجي remplacer y, donc غتجيني y égale à QE sur 2m x carré sur v0 carré. donc حز هاد v0 لهنايا, donc y égale à QE sur 2m v0 carré fois x carré. وكيف كتلاحظوا ان y varie en fonction de x au carré, donc c'est une équation ديال parabole, يعني la nature de la trajectoire c'est une trajectoire parabolique. c'est bon. دونك غندوزو نهضروا على واحد لو بوين لي مهم ونهضروا على يعني لا بوزيسيون ديالو لا فيتيس تاع لو بوين. هاد لو بوين هو البوين ديال السورتي, لو بوين اس. هاد لو بوين اس يعني كنسميوه لو بوين دو سورتي, يعني هو لو بوين فين اللي غادي تكيتي فيه لا بارتيكول داك لو شون الكتريك. دونك لا بارتيكول هي كتدخل لو شون الكتريك وكتخضع اون فورس. دونك كتبقى طالعه كتوصل لهنايا. دونك لاحظتوا ان هذا هو الحد ديال دوك لي بلاك, يعني لو شون الكتريك صافي غيغبر ما غيبقاش. دونك هنا في هذا البوين بالضبط لا بارتيكول va quitter le champ électrique. donc هاي قلت لكم le point S dans lequel la particule quitte le champ électrique.
دونك وهنا عندي هاد لا ديستونس اونتر لي دو بلاك هي غروند هي بوتيت دي، و لا لونغور ديال شاك بلاك هي ال. دونك اول حاجه نقلب على لي كوردوني ديال لو بوين اس. دونك اذا لاحظتوا معايا لو بوين اس هو هذا ياك. دونك الا بغيت اكس ديالو دونك ندير بروجيكسيون طق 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 فين غيجيني هنايا، يعني هو لا ديستونس منين من لهنا حتى لهنا. واذا لاحظتوا ان هاد لا ديستونس شنو هي راه كتساوي لا لونغور ديال لا بلاك، الوغ اكس اس راه هو ال. سي بون. دونك اون فوا لقيت اكس راه نقدر بسهوله نجبد ايكغيك ابارتيغ من ليكواسيون ديال التراجيكتوار. دونك غنمشي ليكواسيون ديال التراجيكتوار ونعوض اكس ب ال. دونك ايكغيك اس هي كيو او سور دوزيام في زيرو كاري فوا ال او كاري. دابا نشوف لانستون داريفي ا اس، يعني فوقاش ديك لا بارتيكول وصلت لو بوين اس. دونك عندي لو طون فين كاين في ليكواسيون اورير ديال x دو تي و y دو تي. دونك انا منين ساهل نجبد تي بيان سور من x. دونك غندير اكس اس ايكال هي في زيرو فوا تي اس، الوغ تي اس هي اكس اس سور في زيرو و اكس اس شنو هي ال. دونك تي اس هي ال على في زيرو. دابا نجي نشوف لا فيتاس في لو بوين اس. هنا فاش تنقول لا فيتاس يعني كنقصد لا فيتاس الكبيره، يعني الام، ماشي ما تنقصدش اون كومبوزونت يعني ولادها في اكس ولا في ايكغيك، لا كنقصد لا مير يعني الام ديالهم. دونك في اس سي كوا في اس راه هي لا راسين ديال في اكس اس او كاري بلس في ايكغيك اس او كاري. اور حنا ديجا ان لقينا ان في اكس راه ايكال ا في زيرو، يعني هادي سي اون كونستانت في اي بوين كتبقى هي في زيرو. بار كونتر في ايكغيك كتبدل اون فونكسيون دو طون. دونك في ايكغيك اس هي كيو او سور ام فوا تي اس، و تي اس حنا لقيناها دابا هي ال سور في زيرو. دونك ها انا عوضتها، يعني ملي غنبغي نجبد في اس دونك في اكس اس غنعوضها بفي زيرو كاري، و في ايكغيك اس غنعوضها بهاد الشي هذا ونجبد لا فيتاس ديالي. سي بون. دونك دابا كاتريامون نشوف لونغل دو ديفياسيون. دونك لاحظوا ان لا بارتيكول كديفي، يعني كتكون كتدخل بواحد لا فيتاس في زيرو، ابري كتبدا تنحرف على ديك لا تراجيكتوار ديالها، كتنحرف حتى كتخرج. دونك لا فيتاس بيان سور غادي تكون طونجونسيال لا تراجيكتوار في هذا لو بوين بالضبط. دونك لا فيتاس غتكون بحال هكا ياك. الا شدينا ديك لا دروات او لا ديريكسيون ديال لا فيتاس ودرنا ليها ان بوتي الونجمون طق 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 حتى تقاطعت مع لاكس دي زابسيس في هاد لو بوين. هاد لو بوين اللي سميتو اي. دونك هاد لونغل ما بين هاد لا دروات اللي رسمت ولاكس دي زابسيس هي اللي سميتها الفا. دونك هي اللي تنقولوا ليها لونغل دو ديفياسيون، يعني الزاويه باش نحرفات ديك لا بارتيكول. دونك ديك لونغل اللي هنا راه لا ميم هي اللي هنايا نيت. دونك شنو غنستغل باش نلقاه هنا؟ نورمالمون كاين جوج ديال لي ميثود. غنشوف معكم لا ميثود الاولى هنا في الكور، لا ميثود الثانيه نشوفها في ليكزارسيس ان شاء الله. دونك غنستغل هنا الفيتاس. دونك في اس حنا قلنا هنا جوج ديال لي كومبوزونط ياك، في اكس اس و في ايكغيك اس. دونك في اكس اس الا درت بروجيكسيون غتجيني هي هذه في اكس اس، ولا بروجيكسيون سور ايكغيك غتعطيني في ايكغيك اس. دونك غتجيني في ايكغيك اس هي هذه اللي هي نفسها هي هذه في ايكغيك اس. الوغ الا شفتو هاد التريونغل هذا باش نستغل في اكس اس و في ايكغيك اس بجوج غادي نستعمل طونجونت. دونك طونجونت ديال الفا شنو كيساوي؟ هو في ايكغيك اس سور في اكس اس افيك في ايكغيك اس هي عندي شحال كتساوي في اكس اس هي عندي شحال كتساوي، نعوضها صافي غنريغل شويه المسائل. دونك غتجيني كيو في او ال سور ام في زيرو او كاري. و بيان سور الا بغيت الفا انا غندير لا فونكسيون ريسيبروك ديال طونجون، غتجي هي الارك طونجون ديال هادشي هذا. دونك سانكيامون
غنشوفو يعني فاش لا بارتيكول كتخرج من داك لو شون الكتريك شنو كيولي لا ناتور ديال لو موفمون ديالها، كيفاش تولي داك لو موفمون. دونك حنا قلنا ان لا بارتيكول كتكون هي في لو شون الكتريك سوميز على لا فورس الكتروستاتيك اللي هي اف. سي بون. لو بوا ديالها قلنا راه نيغليجابل، دونك لو بوا ما كاينش. الوغ هي فاش غتخرج من داك لو شون الكتريك لو بوا ديالها نيغليجابل، يعني باه ما كاينش. لا فورس الكتريك فين كانت غير فاش كانت لا بارتيكول باقا في لو شون. الوغ لا بارتيكول فاش تخرج حتى هاد لا فورس هادي ما غاديش تبقى. الوغ لا بارتيكول غتخرج بواحد لا فيتيس اللي هي في اس، وما غتكون عندها حتى فورس، يعني حتى فورس اللي كتحكم فيها لا اف لا لو بوا بي. سيتادير لا تراجيكتوار ديالها في هاد الحاله غادي تكون ريكتيليني وغادي تكون يونيفورم، و لا فيتيس باش غتبقى غادا هي ديك لا فيتيس باش خرجت اللي هي في اس. Donc la particule n'est soumise alors à aucune force, son mouvement devient alors rectiligne uniforme de vitesse vs. دونك هادشي اللي كاين هنا بالنسبه لهاد الكور هذا. بقات واحد لابارتي اللي راها يعني صغيره بزاف، غنشوفوها ان شاء الله في ليكزارسيس.